ازيكم يا حبايب قلبي. قبل ما نبدأ حلقتنا ما تنسوش تصلوا على النبي، وفضلا وليس امرا ما تنسونوش باللايك والاشتراك في القناة. ويلا بينا نبدأ حلقتنا. وبعد ما قفل سليم مع ممدوح، خبطته حسناء على كتفه جامد جدا. وهنا هو بصلها وقال لها: انت مجنونة يا بنت انت ولا إيه؟ كان بيتكلم باستغراب، اما هي ردت عليه بغضب وقالت: انت تقول فاطمة كده ليه؟ ها؟ ليه ما تقولش أبلة أو أنسة أو أي حاجة؟ رد عليها سليم بمكر، فهو عارف ان هي غيرانة عليه، وقال: هقول لها أبلة أو أنسة لبجة. سليم، انت بتعاندني؟ كانت بتبصله بضيق وهي بتتكلم، اما هو استنى عدم لا فهم وقال لها: عندك في ايه؟ علشان قلت لها فاطمة بس؟ ايوه، هي عيلة صغيرة ولا ايه؟ دي فاضل لها سنة وتتخرج من كلية الطب، يعني تقول لها يا دكتور؟ كانت بتتكلم حسناء بغيظ، اما هنا ضحكت الحاجة كريمة اللي حسناء اصلا كانت ناسية وجودهم معاها في السيارة، وقالت: وها عليكي يا حسناء، انت بتغيري؟ حسناء ارتبكت، فهي فعلا كانت ناسية وجودهم خالص، وقالت بارتباك: لا مش كده، انا قصدي يعني علشان ما تتضايقش. سليم اتكلم وهو بيحاول يخفي ابتسامته على صغيرته المجنونة وكلامها: لا ما تخافيش، هي متعودة على كده، ده انا ساعات بقول لها يا بنت كمان. بصت له بضيق وكانت متضايقة جدا، نظرات كلها غيظ وغضب، وقالت له: والله. انفجر سليم في الضحك على فعلها، وضحكت سوا هي كمان، وقالت: بس يا سليم ما تضايقهاش، دي بتطلع نار من عينيها وودانها، هتولع العربية بينا. بقى كده يا سهى؟ لا يا قلبي ما تزعليش، احنا بنضحك معاكي. وبعدين فاطمة يا اما اجت هني، هي والحاجة زينب وممدوح، وسليم بيعتبرها اخته زي انا وبدور. بصت ليهم وكانت بتحاول تتهرب من الاعتراف، وكأنها بتعترف بجريمة قتل، وقالت: انا اصلا ما بغيرش، انا كنت خايفة لا تتضايق، مش اكتر من كده. ضربتها سهى على كتفها بهزار، وقالت لها: يا اختي اسكتي، قال ما بتغيريش قال، دي الغيرة بتاعتك كانت هتولع بينا العربية، قال مش غيرانة قال. اتكسفت حسناء واتضيرت وشها اليمة التانية، اما هو كان بيبصلها وهو مبسوط، كان حاسس انه عايز ياخدها في حضنه، فهذه المجنونة بأفعالها يجعله يعشقها اكتر واكتر. ووصلوا المستشفى ودخلوا أوضة بدور علشان يطمنوا عليها، واطمن عليها سليم، وخرج علشان يمشي يروح لممدوح. خرجت والدته وحسناء، ووالدته قالت برفض: يعني ايه يا ولدي؟ صاحبك واهله ضيوف عندينا، وانت عايز زهرة هي اللي تستقبله؟ لا ما يصحش، احنا هنرجع معاه، واختك يومين ثلاثة وهتطلع من هنا. ايوه يا حاج، احنا لازم نستقبله. خلاص يما، مادام انتوا شايفين كده يبقى يلا بينا علشان ما نتأخرش عليهم. ووصل سليم هو وأم وحسناء البيت، حسناء وسهى دخلوا، أما سليم وأم وقفوا يستنوا ممدوح وعيلته، وثواني وكانوا واصلين. وهنا سليم قرب من ممدوح وسلم عليه وقال له: حمد لله على سلامتك، الصعيد كلياتها نورت. بقول لك ايه، انت تكلمني كده زي ما كنت بتكلمني ايام الجامعة علشان اقدر افهمك من اولها اهو. همس سليم في ودانه وقال له: ما اقدرش هني، انت عايز الحاج يقتلني ولا ايه؟ ازيك يا حاج، عاملة ايه؟ السعيد كلياتها نورت بيكي. الله يسلمك يا حاج، انت عاملة ايه؟ والبنات عاملين ايه؟ الحمد لله بخير، نشكر ربنا. امال بدور فين يا طنط؟ والله بدور محجوزة في المستشفى، بقالها يجي اسبوع. كانت كريمة بتتكلم بحزن، اما هنا زينب قالت لها بحزن: ربنا يقومها بالسلامة ليكوا يا حاج، ربنا يبارك لك فيهم يا حبيبتي، هي الحمد لله بقت بخير، وكلها يومين وترجع البيت تاني. بكرة إن شاء الله نروح نزورها قبل ما نسافر. سفرية؟ انتوا هتقعدوا معانا أسبوع؟ هو انتوا هتتحدثوا على السفر قبل ما تدخلوا الباب ولا ايه؟ اتفضلوا اتفضلوا، احنا هنفضل واقفين كده. ودخلوا كلهم المنزل، والحاجة كريمة طلبت من زهرة إن هي تاخد شنطة الحاجة زينب وبنتها
تطلعهم أوضة الضيوف اللي فوق، وتاخد شنطة ممدوح تدخلها أوضة الضيوف اللي تحت. وراح ممدوح وسليم يقعدوا في مكان لوحدهم، أما الحريم قعدوا في الصالون. وهنا زينب بصت لحسناء وقالت لها: انت عاملة ايه دلوقتي يا بنتي؟ الحمد لله يا حاجة، أنا بخير. أخبارك انت ايه؟ يا رب تكون صحتك زينة. الحمد لله يا بنتي. يعني انت طلعتي حامل ومتجوزة سليم كمان؟ سبحان الله. اه والله، ده حاجة صدفة ولا المسلسلات. أهم حاجة إنك رجعتي لأهلك وعرفت إن الهروب مش حل، وأنا جيتلك أهو علشان نلعب كوتشينة. بس المرة دي سهى هتلعب معانا، ولا إيه يا سهى؟ سهى كانت شاردة، ما سمعتش كلامهم، ما سمعتش غير اسمها، فردت بشرود وقالت: ها؟ انت بتقولي حاجة يا فاطمة؟ لا، ده انت مش معانا هنا خالص. أنا آسفة، بس والله ما خدتش بالي. انت كنتي بتقولي ايه؟ ردت كريمة بسرعة وقالت: معلش يا بنايتي، أصلها حزينة على اللي حصل لبدور. هو إيه اللي حصل لها يا طنط؟ وقعت من على السلالم، ربنا يقومها بالسلامة. ربنا يشفيها يا رب. وانتوا بقى هتأجلوا الفرح ولا هتعملوا ايه؟ لا يا حاجة، الفرح اتلغى وكل واحد راح لحاله. يا حول الله يا رب، ده الفرح كان خلاص، كلها أيام. كل شيء نصيب بقى، ربنا يرزقهم باللحظة. يا رب يا حبيبتي يا رب. وانتي يا فاطمة، مش هنفرح بيكي بقى؟ والله يا طنط، أنا مش بفكر في الجواز دلوقتي، ومستنية لما أخلص جامعتي. دي آخر سنة ليكي يا بنايتي؟ آه يا طنطي، ادعيلي ربنا ينجحك يا بنايتي، انتي وكل من زي هي وبناتك يا رب. طب يلا ناكل لقمة، زمانكم جعانين من الطريق، وزمان الولاد جهزوا السفرة. كانت نبيلة قاعدة على السرير بتفكر في خطة والدتها وأخوها، اللي أكدت ليها والدتها إن كل حاجة هترجع زي الأول بعد الخطة دي، وهتخلي سليم يرجع لها، وكمان إخواتها هيتجوزوا من بنات عمها. كانت عمالة تفكر في الخطة اللي هتخلي كل حاجة ترجع زي الأول، بس كانت خايفة إن الخطة تفشل وكل حاجة تضيع وتخسرها المرة دي للآخر. يا ترى بتفكر في إيه يا جميل؟ أنا خايفة تكون خطة سودا تضيع السيب مني أكتر من كده. وهنا دخلت عليها أمها وقالت لها: نبيلة يا بنايتي، قومي يا حبيبتي كليلك لقمة، انتي ما كلتيش حاجة خالص من امبارح. ماليش نفسي ياما. يا حبيبتي قومي كليلك لقمة، زمانه بياكل وبيشرب وعايش حياته ولا همه. ما هقدرش احط حاجة في معدتي، ماليش نفسي ياما. ابوك بيقول انه كلم عمك، وعمي قال ايه؟ هيقدر يقنع سليم يردني؟ لا يا اختي، وكأنه ما صدق. لا عايزينك ترجعي له ولا عاوزين اخواتك يتجوزوا من بناتهم، وكأنهم كانوا مستنيينها. لهم حق ياما، ابويا لو كان مكانهم كان عمل اقدر من كده. انتي يا بنتي هابلة واقفة في صفهم بعد اللي عملوه فيكي؟ مش كفاية انك قبلتي تتجوزيه؟ لا ياما، ده انا المفروض كنت احمد ربنا انه ما فرطش فيا، وانه كان شاري خاطري حتى بعد ما اتجوز. هتفضلي هابلة كده على طول؟ هتفضلي طول عمرك تنسي اي حاجة بيعملها فيكي؟ انا مسامحة ياما، اهم حاجة هو يسامح، قريب قوي هيسامحك وهيرجع لك غصب عني، وبكرة تقول امي قالت. يا رب ياما يا رب. اما بعد ما خلصوا الغدا كل واحد راح مكان. البنات راحوا قعدوا في غرفة علشان يتكلموا، وزينب وكمان الحاجة كريمة قعدوا في غرفة. أما سليم وممدوح اتجهوا للخارج وقعدوا في الجنينة. وهنا ممدوح قال لسليم: أمال نبيلة فين؟ نبيلة في بيت أهلها. ليه؟ في حاجة ولا إيه؟ أنا طلقت نبيلة يا ممدوح. يا حول الله يا رب، ليه بس كده يا ابني؟ هي السبب في كل اللي أنا وعيلتي فيه دلوقتي. هي اللي وقعت بدور أختي من على السلالم، كانت عايزة تقتلها
علشان عرفت اللي عملته في حسناء، وكانت خايفة تيجي تقول لنا كل حاجة. ياه، هي الغيرة ممكن توصل للقتل كده؟ أنا عذيرها يا ممدوح، بس بقيت خايف على أهلي منيها، وده السبب في فسخ خطوبة خواتك البنات من ولاد عمك. تقدر تقول كده، بس ده ظلم. أكيد خواتك بيحبوهم، إزاي تلغوا جوازهم علشان جوازة انتهت؟ لا، إحنا ما عندناش الحب والكلام دي. إحنا عندنا هني الست ما بتحبش الراجل إلا لما يبقى جوزها ويقفل عليهم باب واحد، بس أكيد في تعلق. لا، إحنا ما عندناش الحديد دي. يعني أنت عاوز تفهمني إن إخواتك كانوا هيتجوزوا ولاد عمهم وهم مش بيحبوهم؟ الحب والعشق عندنا بيجي بعد الجواز، ما عندناش إحنا العشق والحب قبل الجواز زي مصر دي. أمركم غريب قوي. سيبك بقى من الحديد دي، إحنا هنفرحوا بيك إمتى؟ والله يا سيدي، بعد وفاة نسمة مراتي أنا بفكرش في موضوع الجواز ده تاني. أنت ملحقتش تفرح، هتفضل قاعد كده. دي ماتت بقالها أكتر من 4 سنين، وانتوا ما كنتوش كملتوا سنة جواز. ربنا يعمل اللي فيه الخير يا صاحبي. المهم، انت عملت ايه مع حسناء؟ انتوا صلحتوا؟ الحمد لله. بس انا ملاحظ حاجة كده. ملاحظاه؟ سهى باين عليها الحزن، مش يمكن حزينة ان هي سابت عريسها؟ لا، ده هتلاقيها حزينة بس علشان كلام الناس، لانه كان مكتوب كتابه، واي واحدة هتحزن على نصيبها. يلا، مع الوقت هتنسى، وبكرة ربنا يبعت لها ولد الحلال وتتجوز وتخلف كمان. امين يا رب. ولحد هنا يا احلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتي. تفتكروا معايا يا ترى ايه اللي هيحصل لسهى؟ يا ترى فعلا هتقدر تنسى محمد ولا لا؟ طب تفتكروا معايا ايه هي خطة جميل؟ وفعلا الخطة دي هتقدر تخلي سليم يرجع لنبيلة وهو يتجوز بنت عمه، ولا زي ما نبيلة حاسة هتبقى خطة سودا وهتبوظ كل حاجة اكتر؟ مستنية رأيكم في التعليقات، واتمنى ان الحلقة تكون عجبتكم، واذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.